السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الله في مقطع جديد. اليوم جاكم مقطع memes التيك توك. يابش حياكم. وراح نشوف مقاطع بالتيك توك، طبعا مقاطع انفلاقية، ما ضحكت فلوسك مرجوعة، فلوسك وين؟ الله يعلم. تمام، ولا تنسوا like تراك، و خلنا نوصل 600 ألف مشترك. 600 ألف؟ ليش بنوصل 600 ألف؟ قصدي خلنا نوصل 600 ألف، 600 أول شيء، بعدين نوصل 1000 إن شاء الله بإذن الله. الله أكبر. المهم لا تنسوا ال like واشتراك، وأتحداك تسوي like بيبان بس بعرجك الكبير. من هذا الرجل؟ ماذا يعمل عمو نبيل؟ بقال ماذا يبيع؟ أما نبيل ليه ضايج؟ ضايج عمو نبيل، شنو قاعد كده؟ كيفك يابا؟ ايش حكينا وياك عين؟ يابا السلام عليكم. علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انت عندك نقص بشخصيتك. ما راسلك بعد. انت التليفون يخرب. ايش يخرب؟ ها؟ ايش يخرب؟ هذا يطق. يطيق من راسك. اي. على شهدائك خرب روح امك وابوك، احترقت احترقت موتك. اي والله انا على موتك يا علي يا ابن. وين الطب بحلقي هاي؟ بالقوة شلع. بالقوة ينشلع. بس طعمه حلو. ايه ما ينبلع، بس طعمه مثل الحلقوم صراحة، طعمه يخبل. هذا اللي عندي حامض على حالي، مثل ما جاي يشوفون كمية الشكر اللي بيه. السؤال يقول شنو الحيوان اللي يعيش بين المحيطات والبحار؟ حافظ لنا نشيد، آية، دعاء، تمام نغيره. تحبين ماما لو بابا؟ بابا. كلش لازم نحبهم اثنينهم لو واحد، شو تقولين انت؟ بابا. جائزة حافظ. جابت له. حبيب مؤسسة روح للزيارة بعد 7 أيام يطلع الأربعين وإحنا ما طالعين. شو نطلع؟ حبيبي راح اخذك، اكيد راح اخذك. على كيف؟ ايش فيك تصيح نصيح؟ انت غير مدلله مالتي. ترى انا غار عليك والكاظم ما احبك، دير على نفسك وصير سباعيه. اوكي حبيبي؟ أدلت عليك الله أخويا بالحج مال الإمام الحسين ما أخذ النوية، تخرح وياك بس هالمرة عليك الله. اوه اما جت هاي الشلة التعبانة. لا محتي صغار، خاف علي، شو عندك جاية وياني؟ انت شو عليك بيش حارقات حمامك يمه؟ لا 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 حوراء ما تروحين، مثل ما قالت عذراء. اخوي نحن هم خواتك ما تاخذنا جا بس عذراء تروح وياك. صحيح. شنو سببها ليش؟ بنين بعد اذا تحكي هذا الحكي اموتك تموت. هي مرتي، انت خوات صغار وما تروحن. يا طبعا جوا. لا والله ما انطبع، شوف بيوم الحجة ما اخذتنا وياك، اليوم هاي من تاخذنا وياك ما تحكين بنين. الله يلا بس ناخذ مرتك، شنو هاي؟ ما نبقى وحدنا بالبيت والله تاخذونا وغصبا عليكم. يلا. يلا اخويا بدلنا وتحضرنا، يلا امشي خل نروح. يلا عذراء نروح وياكم؟ عذراء عليك يلا خل نروح وياك. يلا. لا ما تروحن وياني. انا انتهيت والله انتهيت. هنا بتسمع كلام مرتك ونحن خواتك؟ امي داد تسمع كلام مرتك وامي داد داد. رد العالم مرقد كذا. والله حتى الموت نكسر. لك تجيله تجيله تجيله. احنا من نختار وندق الصدور، نار غيرتنا وتخلي الدم يفور. انت تطلع ويا واحدة غثيثة مرام. فهاوة تفاهي أثوالك أثوالك؟ جديده. لا في المدرسة. ال wire مال كهرباء الديشي تنثل، ما ديشي ما جديده، هذا wire مال ديسكو رجل قد اقرا على الكعبة. منو الأسرع، الغزالة لو الأسد؟ الاسد. راح اخذ كفره هسه اخلي حتى الشيطان يستغفر ربه. علي، أسرع المخلوقات البحرية. يلا علي، علي وياك، علي علي. شباب، فصل النت. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا يما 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 قاسم يما يما يما. Sayang, kamu juga sayang, tapi sayang kita berjauhan. Tahan. ما تحكي العراق فقط، شنو؟ رسالة. تعال امشي، خلينا نقعد هنا. ها إيه، okay قعدي. دور لفك ولف امك جابتك يا عار يا لا تقعد هنا، امشي اقعد هناك. Okay صار. ما عنده رجوله، خبيث وخنيث. نظراتك تحرجني. محتاج شيء اجيب لك؟ قوم جيب لي بطل ماي. اي صار، تدللين. خاف كون موت الكرفك. مرحبا، سمحي لي اقعد؟ تفضل. من هذا كان قاعد يمك؟ انت شو عليك؟ انت شو عليك؟ انت شو عليك يا اخي؟ يا معود، هذا رجلي واهلي غصبوني عليه. انت متزوجة؟ اي هو هذا رجلي، مو قلت لك اهلي غصبوني عليه. شلون ماخذه هيك واحد اخبار؟ شلون عايشه وياه؟ لا تغلط، عيب. لا تحبين نصير اصدقاء ونتعرف؟ يصير تعطيني حسابك مال الانستا؟ تمام، okay. Okay. هذا الحساب. هذا اللي قاعد يمك؟ تيه بنته ودي يسأل عليها. خامس صخمني. يار عصبي محترقة الدنيا، قهر مغزة حبيبي. انا الوك استوت وعدت امك. انا ياسر ما شيء. ليش؟ عيني هذا. انت ترى قلت له لف وترسل. والله كضيت ابني موت. شنو؟ عيني عاص، والله كضيت ابني موتك موت. شنو شو اسمك انت؟ السلام عليكم، hi guys. هاي شكو اخوان؟ What's happening? اهربوا. ما مغسل وجهك. يا باي. هذا بيتنا ام بيتكم؟ السلام عليكم خالي، شلون صحة؟ هاي شنو هاي خالي؟ هاي مال تنس، غير مال سمك. يلا هذا شبيه. ممكن يضم سرك من تحكي لي على الكراش. هذا انعجب. معجب بيه؟ ايش قال لك؟ يعني الشربية لا تقول المسواي كان قلت لك يحبك. ايه عادي. تروح ويا ابوك الفرح انت. والله ايش بيك صدق كذي مو فضحتنا والله العظيم. مو انا. لكن هو لحظة قوات. شو ما تروح فاتحة دماغك هذا خايس، قوم يتذكر شكل memes، يتذكر موقف، يتذكر فشي، يعني شوف اللعبان نفس اللي راح يصير. ابوك قاعد فاتحة، ذاك ابوك قاعد بصف ابن عمي ابو على من ابو عبوده سلمني بس نشوف وسو اضحك. يعني انت بس ابو عبوده قوم اضحك، ما اقدر ما نفس الحالة، هو نفس الشيء. أنا الذي شيعتي يدخلون الجنة بغير حساب. عقلها قل العقل تعرض إمام النحل تبيع هذا الحل خاف انفتح لك جرح. تعرف تغني؟ اه. تغني لي؟ الزينة ما درتي فينا انا وكل. على صوته ما ادري ايش فيه، هيك بيصير والله ما ادري ايش بيصير. موسم عشقنا بحصدنا خير الحسين علمنا بدينا ومن بدينا نعرف منين. حيا وناصر جاده، حيا وناصر جاده، يندق بعراقي. حيا وناصر جاده، يندق بعراقي. حيا وناصر جاده، يغسل. حيا وناصر جاده، حيا وناصر جاده، يندق بعراقي. حيا وناصر جاده، يندق بعراقي. حيا وناصر جاده. شو يا ماما؟ اي ما احكي ويا ماما اني. ليش؟ شنو سببها ليش؟ انت شنو بهذا السؤال؟ لا بابا مو اقول. بني بابا معك بهاي الاسئله. وانا اسف جدا جدا جدا. بني تقومي تلعبي بالالعاب لا والحسين اموتش تموت. يلا قومي. اي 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 السود عليك. اي بابا ايش بيك الصيح هسه رايحه. خل اخابر ماما ما طول بابا ما موجود. اوه. الو. الو. ها ماما شلونك؟ هلا امي. هلا بيك ماما. انا امك امي. اي امي حاقر وياي. حاقر وياك؟ امي حاقر وياي. حاقر وياك؟ شنو الحكي هذا؟ من علم شو هذا الحكي؟ يلا هسه حدث اخوان عليه. يعني هذا مهدي وبعدين وياه فوق ما مطلقك ومخليك يمنه يقتل بالبنيه هاي الطفله الصغيره، شنو ذنبها هسه هاي الطفله؟ يلا ما صار شيء، okay ما صار شيء. واذا مطلق اختنا شوي اسلوبك على كيفك. غير عندك اسلوب خايس. عباس ايش تحكي؟ لا ابن عمنا ولا شيء، وهسه انا رايح له وارد اشوفه شلون مهدي اليوم. الطفت العياله فرغوا الشارع للزلم. ما انت شنو فيلمك؟ يعني فوق ما مطيلك بيتنا وماخذ البنيه وطيناك اياها وبالمحكمه وطيناك اياها تقتل بالبنيه، شنو فيلمك انت؟ انت تدري انه ما ابن عمي الزمك اشقك 100. ولا افتهمنا والله افتهمنا ورب العزة افتهمنا. حتى لو ابن عمي ومو ابن عمي اني بعد كل شيء. ما توصل حدا وتجي تصيح ببيتي هذا ما مقبول من عندك. اتفضل اطلع برا. غير حديقة. هذا حكيك مو استاذ مهدي؟ انا رايح ويصير خير ان شاء الله. والعمالة وشغالة، والعمالة وشغالة، بعمالك بالبالة. على الجمهور خلوية. ماشي. يا قصور من القد ما شاء الله. ما هو ما هو ما هو ما هو ها؟ اي والله. ما فادهم. إيه. بعدني استادهم دم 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 تعبتهم قد عمرهم. Mona got put in a pack. He's dead. Cause got put in a pack. He's dead. Fuck. سجل اسمك ورقمك. سخونة والله، سخونة سخونة، غير هيك نماذج خايسة. كل مشروب انت جنيه وجنيه؟ لا جنيه جنيه. ايش قد صار شبيه؟ واخذك مضبوط. ايش قد صار شبيه؟ ايش قد صار شبيه؟ قاعدين يجمعون. بس يا شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسوا اللايك واشتراك، والسلام عليكم.